قابل ديري فينا. يما هذا اللي قلو بسينه تاع flan، ماشي الله ماشي يحفظك. غراف. الله يحفظك عابر، ديري مثل الحلاب، ديري مثل الحلاب، نبغي. واو. كملتيهولنا كاع. يا عزة ومعزوزة حلي الباب راني جيت، يا عزة ومعزوزة حلي الباب راني جيت، جبت الحشيش بين قروني، جبت الحليب في ضرعية، جبت الماء في فمي، حلي الباب راني جيت. وش راكم يا ما؟ كي راكم الزينات؟ وش راكم يا طيبات؟ ان شاء الله يا ربي ديما بخير وناشطين يا اختي وماشطين يا اختي ومهنيين ومغنيين، وربي يفرج عليكم من واسع ان شاء الله يا ربي. خلوا لي حلابيه عبير بالك ياكلوها، خلوا لي الحلال يا اختي. توحش صغري يا البنات، واحد صغري كانت يما هكا تعمل لي حلال، الحلال الكبير نخيرو. ويما flan حنينه، حنينه البكري، الله كانت الخير بالبركة وكانت النية وكانت المحبة وكانت كنا زاهيين. ايه يا مات زمان، لا غير هكا كنا كل فنجان من لون، ولا غير كل فنجان من لون وحنا لاباس علينا. هذا هو الصح. ما تقولوا لي تيراميسو، ما تقولوا لي من، ما تقولوا لي من ال flan، يحيى ال flan نواره يا باب الحارة، ولا تقولوها نواره نواره يا بنت الحارة. اليوم يا البنات وخياتي واحد النهار راهي البارح واليوم مش شمس يا ودي. احنا نقولوا للجزيريات نقولوا مليح غير الخسيل، الناس يقولوا مليح للتحواس يا اختي، وحنا مضروبين على الخسيل. المهم واحد النهارات راهم فايتين ما شاء الله وسخانه، حبيت قلبي سخانه سخانه والعطش. والله انا نغسل في الماعن نشوف ذاك الماء كي اللويز كي اللويز حبيت قلبي. قلت لكم اليوم كي شفت الشميسه نضت شوية شوية، درت ذاك الشغل، غير وين نشوف احمد يا اختي مانيش ناجمة، الله غالب حبيت قلبي. وقت عرفوني بصح كي نوض وكي ما ننجمش ما ننجمش، خدمت غير شوي شوي غير وين نشوف احمد هكذا، مسحت دوك التويقات هكذا وخرجت شوية حويجاتي هكذا، غيرتني الشمس. شوفوا يا البنات وخياتي راني حالفه باليمين باليمين يا اختي، غير ما يخلص رمضان ان شاء الله وحنا صايمين وربي متقبل منا ان شاء الله يا اختي، ندير ترموسه قهوة ونعطيها نروح عند الخلا، نروح للخلا عند الحشيش تحت الشجر تحت الحجر يا اختي، ونريح ونريح يا البنات وخياتي. راني شاتيه راني شاتيه قاعدة، وهاوينا كتابي المفضل حبيبة قلبي والرفيق الرسمي في ليالي بعد الفجر، راني في الوسط حبيبة قلبي. ربي يطيقني ربي يقدرني ويقدركم وربي يتقبل منا ان شاء الله. اليوم حبيبة قلبي المنيو تاعنا البسيط، وكملوا الفيديو تشوفوا شكون جاني. جاني حبيب قلبي تاع الصح حبيبة قلبي، جاني ضيف عزيز عليا وعزيزه على كل وليه. هذه هي حبيبة قلبي اليوم. المهم هذا هو الموني. قالت لي عابر يا ما راكي عايه، روحي روحي يا ما ريحي، خليني انا اليوم انا ندير فطور. مسكينه جات من دارها والله طيبت لي، الله يحفظها لي يا ودي. عابر هي عروستي وهي بنتي وهي اختي وهي كتفي ليمن وهي مشورتي وهي كل شيء. عابر عابر يعني وماريا بعدها، لكن عابر هي البكرة وهي اللي صاحبتي وهي اللي حبيبتي، ربي يحفظها لي وهي عروستي تاع الصح. فهمتوني كي نقول لكم؟ خاطش البنية هي اللي تفتش قلبك، والبنية هي اللي تفهمك غير بالخزره، والبنية هي اللي كما احنا نقولوا تعرف واش كاين في خاطرك. هذه هي حبيبه قلبي، الله يحفظ بنياتي وبنياتكم ان شاء الله. المهم شوفوا اليوم انا عجنت الخبز للامانة، درتو يخمر قدامي هكا باش يا اختي ونروحوا لل flan. يا اختي يحيى ال flan يرجف يرجف يترعد يا مولاي يترعد يا مولاي. ونطلبوا الشفاء الملك عاشور العاشر، الله يشافيه ويعافيه ان شاء الله ويرجع لينا ان شاء الله. والله توحشنا طلات وحبيبه قلبي. المهم حبيبه قلبي يحيى ال flan. ال flan هو سيدهم. كنا بكري ال flan وكل فنجان منه يا اختي وكل طاس منه، وحنا زاهيين وفرحانين يا اختي. وذاك الصيام، الله الله، كنا نصوموا، وكان بياتنا ربي يرحمهم اللي ماتوا وينعمهم، يدخلوا علينا هذا قلب اللوز، هذا تمر، هذه تشينا. امنا بابا كان فحشوش، الله يرحمه، كان فحشوش. واش نقول لكم، من اللي يدخل يجيب، من اللي يدخل يجيب، ربي يرحمه وينعمه ان شاء الله. هذه هي حبيبه قلبي. وتشمي ريحه الشربه من سبع جار، وتشمي ذيك الجويزه، هذيك الشربه يديروها امهاتنا الصباح بكري مع الشغل، وينقصوا لها ويخلوها تكتك. احنا نجو من القرايه، نجو جايين من القراية في الزنق، نشموا غير روايح. والله تعرفين تقبضنا الفرحة قبل ما نفطروا نحسوا بالفطور والفرحانين. وكانوا السهرات حبيبة قلبي، كنا نسهروا، وكنا كل مرة كل ما نجوا من التراويح نروحوا عند جارة الجيران، كنا الجيران نروحوا عندهم نقصروا حتى نجيبوا 12 تاع الليل وحدها بنيه، نروحوا لديورنا نسحروا، نرقدوا بعد نسحروا. هذه هي حبيبة قلبي. كنا القصرة وكانوا الجيران جيران، كنا ما نقابلوش تا عندك وش تا لبستي وش تا، كنا نقابلوا غير القلوب، كنا نقصروا من قلبنا حبيبة قلبي، وكنا كامل كيف كيف. ما كاش هذه اللي تزخ على هذه وهذه تطنخ على هذه وهذه انا عندي وانتي ما عندكش وهذه لا لا. كنا نسكنوا في la cité حبيبة قلبي، اللي يعرف la cité قدره وكسكاس، وكنا زاهيين. كنا العواشر هذو يفوتوا علينا وحنا فرحانين وزايين، وكنا اللي يتقلع عند الجاره ينتكل عندك، واللي تخبز عند الجاره يتكل عندك انت. يدخلوا بلا إحم بلا دستور، خالتي خالتي عطيني خبزه كسره، خالتي عطيني الشاك ديري، خالتي خاصتني الشربه، عطيني شوية شرب. كنا ما كناش كاع نحسوا بالنقص ولا نخافوا من بعضنا بعض ولا. والله يا البنات وخياتي كانت المعيشة ما شاء الله. دركا يا اختي تعطيها تاكلي تخاف منك، تاكلي انتيا تخافي. ما قوت لينا نسمعوا هذاك السحر لو داير ظل كما قال لك، بدينا نخاف وحبيبه قلبي. هذه هي، الله يجيب الخير والله المستعان. واللي يبغى يصدق يا خيتي يصدق دراهم، هذه هي، انا نقول هكذا. ما الماكلة ما الناس يتخاف. المهم حبيبه قلبي، شوفوا فطورنا، درنا كوكا، درنا عبير. شوفوا العجينة اللي خدمتها عبير روعه. شوفوا يا البنات، خدموا ذيك العجينة المرقه وجدوها حبيبه قلبي، شابه تصيبيها. احنا صبناها ليه ليه بالخاف، تتجبدي من الفريجيدير بالخاف شوية تذوب وتخدميها تجي رائعة. شوفوا رائعه، شوفوا شحال منفوشه حبيبه قلبي، شوفوا شحال طالعه هذاك التوريق، شوفوا شحال طالع، جات تتغير، جات تتغير، تغير تتقرمش يما. شوفي تتقرمش، واش نقول لك، واش نقول لك حبيبه قلبي، جات ما شاء الله تتفتت وحدها. وهذه هي طاولتنا نهار اليوم اللي نتمنى تعجبكم. شوفوا اليوم يا البنات وخياتي حاطين ال service بزاف عجبهم، وقالوا لي ام سامي هذا ال service عنده عامين، راكم تعقلوا له حبيبه قلبي. اذا حبيبه قلبي عابرة مشغولة في الطياب، وانا راني منايا نوجد الطاولة كما كتشوفوا، نوجدوا طاولتنا هكذا باش نجو كيف كيف كما قال لك رمضان، قال لك اللي قالوا معاونا، ماشي هذيك اللي تجي مع تالي يا اختي وتجي غير تاذن كما قال واحد العروسة بكري، قالت لك يا اختي تضرب الرقاد تعطيه قتله، ها بنيه قالت لك ترقد حتى يجي قريب ياذن، قالت لك تجي تقول لهم مش نعاونكم، كاش من نعاونكم، كاش من نعاونكم. كنت تقول لها العجوزة روحي اذني، بقى لك غير تاذني. هذه هي حبيبه قلبي، لازم من رمضان يلقوا المعونة parce que فيه الدوران وفيه الله يطيقنا وبالاجر ان شاء الله. هذه هي حبيبه قلبي، ماشي واحد يتكل على واحد، لا لا، الا اللي الله غالب مريض ولا عنده قرايه هكا يروح ويجي عيان، ياك تعرفوا اللي تخرج، انني مجربتها، اللي طفله تروح تقرا وتجي، ولا اللي خدامه وقت تجي مغفوره الذنوب، الله يقدرنا ان شاء الله ويقدرهم. هذه هي حبيبه قلبي، لكن لازم المعونة. هنا حبيبه قلبي وجدت عابر الكراتان تاع السلق، وهنا راح درنا الجنحه كما شفتوا، الجنحه plat ما شاء الله بالرز كما كنتو جاو يغيروا، ودرنا له شوية تاع مريقه، خدش عليها عابر الجنحه طيبتهم من قبل باش يجوا بالخف، باش يجوا يطيبوا بالخف كما حنا نقولوا. ها بنيه واختي هنايا بدينا نستيكو في الطاولة، بدينا نحطو قريب ياذن كما حنا نقولوا، بدينا نحطو، حطينا الشلاضه من هي، وحطينا اللحم الحلو، وحطينا التميرات، وحطينا الكوكا تاعنا هراوينا جات تتغير. المهم وهذه هي طاولتنا، طاولة نعمة كريم، والحمد لله يا رب العالمين، وربي يتقبل منا ومنكم إن شاء الله صالح الأعمال، وربي إن شاء الله في هذا الشهر الكريم يغفر لنا ويرحمنا. ويحتق رقابنا من النار ان شاء الله يا ربي. قولوا امين، قولوا امين حبيبه قلبي. المهم هذه هي طاولة النهار اليوم. شوفوا جات ما شاء الله، كل نهار وبركته. دائما نقول لكم كل نهار وبركته، وكل نهار وافكاره، وكل نهار واش طيبي واش طيبي. هذه هي. ودرنا اليوم حريره، بابت عابر او ابو سامي طلب حريره العدس الاحمر، جات تغير حبيبه قلبي وصحية كما تعرفوا. المهم قلت لكم وشكون جاني اليوم حبيبة قلبي. كنت تشوفوا الضيف العزيز لا خاطري اللي جاني اليوم وفرحني، ربي يفرحه ان شاء الله وربي يحفظ له الجنان ان شاء الله. خيي وليد موبي، خيي مازوزي حبيبة قلبي، هذا خيي يبغيني ربي يحفظه اليوم، مقادرني. وشوفوا كل ما من ذاك لذاك حتى يطلع لي، جاني مور التراويح، مور صلاة التراويح، ربي يحفظه ربي يتقبل منه ان شاء الله. الخي واعر حبيبة قلبي، اللي حاسه كيفي، الخي كي يوقف لك في الباب عز حبيبة قلبي، والله لا عز. مادام عندي خيي ما ننضامش كما تقول الاخرى، والله مادام عندي خابتي وخي، الخي اللي يحوس على خيته. المهم في الاخير نتمنى يعجبكم الفيديو، واذا عجبكم جمجمولي جمجمولي. سلام.